إسعال هيبة، إسعال هيبة، إسعال هيبة، وهلها هم عزوتها. وإسعال هيبة وهلها هم هيبتها. وإسعال برق وبرق القرن زهوتها. وإسعال برق وماكل برق في قامتها. وإسعال مثل الذهب أعني بسمعتها. وإسعال حصن على نزوى برمتها. وإسعال حصن مثل جبرين هيبتها. وإسعال سيف وخنجر فرق نصلتها. وعنوانها من زمن يا زين تربتها. وبيوتها واسوارها ويا زين ريحتها ما ينتقص من مكانتها وافي. وهيبتها تبقى عزيزة ونزوى كنانتها. وحدودها من الكتيبة الحد حذفتها. محلات حلاتها حلة بحلتها مثل الشمامير والصاغة وقارتها عن الجناه. وسوق إسعال وسطتها وحدان والمنجب وكل إسعال برمتها. وإسعال فيها من قبايل ناس عزوتها مثل عفيفي وبنو اسماعيل ورواحتها. ومثل الرميضي وبنو بوسعيد وكندتها. ومثل عناقيد وبنو شايع وهطاطلتها. مثل الجواميد وبنو ريام وهواشمتها. ومثل السيابي وبنو صخبور وعداونتها. وهذا الصبيحي حلتنا إسعال سكنتها. ومثل محاريق والحسيني ورواشدتها. ومثل الشكيلي وبنو نعمان وحراملتها. ومثل خصيبي وبنو بطران وحواسنتها. ومثل عميري وكذا البحر وأغابرتها. ومثل السليماني وأنبو علي وسوالمتها. هذه سعال المجد، هذه سعال المجد في نزوة معزتها. مثل العقر والسوق والقلعة مكانتها. مثل العقر والسوق والقلعة مكانتها. مسطرة في الكتب تاريخ عزتها. حتى القصايد والكتب تعجز روايتها. حاولت ألملم من حنايا إسعال هيبتها. هذا طلع مني وتبقى إسعال كشختها. هذا طلع مني وتبقى إسعال كشختها.